السلام عليكم متتبعي شهيوات داري. قلت اللهم نصور لكم هذا الفيديو بسرعة هكايا تشوفوها، ولا مازال غادي نتعطل عليكم حيت شوية مشغولة، ما عنديش الوقت باش نصور. فغادي نقدم لكم واحد الاكلة اللي بنينه وسريعة في التحضير ديالها، نيت نضيفوها على السلسلة ديال سهل وبنين. غادي نحتاجو فيها هنايا نص كيلو ديال الدجاج. هاد الطريفات هادو ديال الدجاج هما اللي كيكونوا فوق الفخذ. حاولوا انكم تاخذوا هاد الطريفات هادو منهم. هنايا عندي نص كيلو منهم. هاد الطريفات كيكونوا فتيتين، الا ما كانش ديك الساعة تقدروا ديروا الفخذ كامل، تحيدوا ليهم الجلدة، تكونوا غاسلينهم مزيان. غادي نزيدوا معاهم فلفله اللي تكونوا مقطعينها moyen، فلفله وحده، بصله حتى هي وحده تكونوا مقطعينها moyen، شوية جدر ديال السكنجبير هكا طري، زيت البلديه، علبة ديال champignons، وممكن تستعملوا شامبينيون طري حتى هويا، معدنوس والزعتر. نجيبوا واحد الطاسه نحطوا طريفات ديالنا ديال الدجاج اللي غادي نزيدو عليهم البصله، فلفله، نزيدو معاه الشامبينيون، نخلطو كلشي في دقه واحدة. نجيو للسكنجبير الطري ونحكوه في حكاكه فوق هاد العناصر كلها. اللي ما عندهاش سكنجبير طري واخا هو كيعطي بنا احسن، دير العادي اللي هو غبرة. صافي بركة غير هاد شوية. نديرو دابا العطريه اللي غادي نحتاجو فيها البزار، الخرقوم بلدي والملحه. نخلط كلشي مزيان ونخليه كيشرب. شحال ما شرب حتى ما مزيان. بالنسبة لي بما انني زربانه عليه غادي نخليه غير واحد 20 دقيقة وردو كيطيب. صافي غادي نمشيو للمقله، ولكن قبل غادي نهزو هاد الطريفات نحطوهم هنايا في الطبيصل، نخليو غير داكشي الاخر. غنجيو للمقله نديرو الزيت. خذوا نتوما اي طاوه ولا مقلة عندكم اللي تكون عندها الغطا. حيدنا داك الطريفات، غادي نديرو دابا غير اللقامه اللي حنا لوحنا معاها اللي غادي نديروها لتحت. الطاوه ديالكم تكونوا مشعلين عليها البوطه، نار مهيله بزاف. نخليه هنايا ونجي نستف دابا الطريفات ديال الدجاج هكا. وغادي نخليوها كطيب على نار مهيله بلا ما نزيدو لا ماء لا حتى شي حاجة، غادي غير نغطيو عليها ونخليوها حتى تنزل. هي واحد شوية كيبان لينا هكايا الدجاج دابا كيدخلوا الطياب. نجيبو المعدنوس نديروه من الفوق، ملي تحسوا به طاب من التحت ديك الساعة تقلبوها الطريفات باش يطيبوا من الجهة الاخرى ويجيو معادلين في الطياب. ونجيبو الزعتر نحكوه من فوق منه واحد شوية، هي كتحسوا بهم طابو كتقلبوهم على هاد الجهة هادي باش كيطيبوا متساويين من كاع الجهات. شوية وغادي نطفي عليهم ونقدموه. نجيو لطبق التقديم. بالنسبة للتقديم راه تقدروا تحطوه بوحديتو ولا تزيدوا معاه شوية ديال الرز اللي تكونوا سالقينو. انا غادي نجي لهنايا القنت ديال الطبسيل، نحطو الرز. هات واحد البنه طالعه، واحد الرويحه طالعه من هنا غزاله. غادي نحطو الطريفات ديال اللحم هنا على حسب شحال ما بغيتو، جوج لواحد ولا واحد لواحد. نجيبو الخضيره ولا اللقامه نحطوها هنايا شوية منها. صافي نسالي التقديم ونحطو لكم. تفضلوا مرحبا بكم تغداو معنا. طبق سريع بنين لذيذ كيجي رائع بزاف وكيذوب في الفم، الدجاج بالشامبينيون خطير المذاق ديالو. فنخليكم تجربوا الوصفة وتقولوا لي كيفاش جاتكم في commentaire، وان شاء الله الا عجبتكم بعثوا لي بالصور الا كنتو صورتوهم على شهيوات داري، وما تنساونيش ب like abonner الا كنتو جداد معنا في القناة. وغادي نقول لكم بسلامه، نتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم فكرة جديدة. والسلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.